ندوة العلماء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم والمستمعين الكرام، موضوع خطبتنا اليوم نهضة العالم الإسلامي. أيها الحضور، قد أفلست هذه الأمم اليوم إفلاسا شائنا في الدين والأخلاق، وقد أشربت في قلوبها حب المال والمادة، وتسلط عليها شيطان الأثرة والجشع حتى ضجت منها الحكومات وتعبت، فقد ارتفعت الأسعار ارتفاعا فاحشا، فلما التجأت الحكومة إلى التسعير اختفت السلع والأموال، وأصبح الناس لا يجدون كسوة ولا طعاما ولا حاجة إلا بالسعر الذي يريده التاجر، ونفقت السوق السوداء، وشاعت الجنايات والخيانات والارتشاء والترهيب، وأصبحت الحكومة والتجار كفرسي رهان وقرني ميدان، كل يريد أن يغلب صاحبه وينتهز غرته، وأصبح الناس حبة بين حجر الضحى لا يدرون كيف يفعلون. أيها الإخوة، قد حاول رجال الإصلاح والديانة أن ينفخوا في هذه الأمم حياة جديدة ويبينوا فيها روح الأخلاق والفضيلة والأمانة والاقتصاد، فأخفقوا إخفاقا تاما، وعلموا أن خلق أمة بأسرها أهون من إصلاح هذه الأمم وتهذيبها، وقد انقطعت مادتها وانقضى أجلها. أيها الإخوة، والحل الوحيد هو تحول القيادة الإسلامية وانتقال دفة الحياة من الأيدي الأثيمة الخرقاء التي يساءت استعمالها إلى يد أخرى بريئة حاذقة، وأن التحول المؤثر الواضح هو تحول من أوروبا بالمعنى الواسع الذي يشمل بريطانيا وأمريكا وروسيا ومن كان على شاكلتها من الأمم الآسيوية والشرقية التي تقودها المادة والجاهلية إلى العالم الإسلامي الذي يقوده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برسالته الخالدة ودينه الحكيم. هذا هو التحول الذي يغير وجه التاريخ ويحول مجرى الأمور وينقذ العالم من الساعة الرهيبة التي تترقب. أيها الإخوة، إن حقا على العالم الإسلامي أن يمني نفسه بهذا المنصب الخطير، وإن حقا على كل بلد مسلم وشعب مسلم أن يشد حيازمه لذلك، وإن حقا على كل